الإصحاحات مختلفين. لو عجبك الفيديو اضغط سبسكرايب وشكرا مقدما. أوضح من حد عليه أنا كشركة قابضة؟ لا طبعا أي علاوة يا فندم، وأي علاوة يا فندم لما بتتاخد أو لما بيصدر بيها قانون، والقانون دوت بيحدد مين المخاطبين، والحاجات دي بيبقى ليها محددات. حضرتك سيادة العميد انا حضرتك ده كلام الاستاذ محمد وهو مع سعادتك هيناقش مع سعادتك. اتفضل. مساء الخير يا سيادة العميد. اخبار سعادتك عامل ايه؟ الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. احنا ما بنلومش عليك ولا على الشركه القابضه يا فندم في حاجه، احنا بس بنسال. الكتاب الدوري السري اللي جه من مجلس الوزراء لا يمت بصله لقانون 203 ل 2012 قطاع الاعمال، ليه تم تطبيقه علينا؟ ده قانون 81. طيب ماشي حضرتك، ده حاجه. الحاجه الثانيه قانون 77 لسنه 2017، قانون 78 علاوه غلاء المعيشه اللي السيد الرئيس قال تصرف لجميع العاملين بالدوله. هو احنا مش من ضمن العاملين بالدوله؟ حضرتك يا فندم العاملين بالدوله اللي هو قصد حضرتك اللي هو العامل اللي بيشتغل في المحافظه وبيشتغل في الجهات الحكوميه اللي ما بياخدش المرتب بتاع حضرتك وبياخد يعني مش عايز اقول لا يتعدى 30% من المرتب اللي انت بتاخده. تمام. وانا كمان حضرتك لحظه واحده بس يا فندم. لحظه واحده يا فندم. لحظه واحده. لا ده كلام حضرتك ان هو يطبق على الحكومه. لحظه واحده سعادتك. انا معايا الشركات اللي طبقت. استاذنك يا استاذ محمد خلي بس السيد العميد يتكلم بس عشان الناس تسمع. اتفضل يا فندم. اتفضل يا سياده العميد. اتفضل. هو حضرتك ماسك للحكومه وعمال تتكلم على الوزراء وعمال تتكلم على مجلس الوزراء وعمال تتكلم على الحاجات دي كلها. حضرتك انت حاصل على ايه بالظبط من الشهادات وتعرف ايه ماليا عشان تقعد تتكلم وتقول العلاوه دي تتصرف ازاي والكلام ده كله. انا حاصل على شهادات. مخاطب ولا مش مخاطب؟ انا حاصل على شهادات ودورات تدريبيه تاهلني. لحظه واحده يا سياده العميد. انت سالتني سؤال وانا هرد عليه. انا حاصل على شهادات ودورات تدريبيه وبناقش قوانين وغير قوانين. ايه هي الشهادات دي؟ ايه هي الشهادات دي؟ ايه هي الشهادات ودورات تدريبيه اللي انا استاذنك سياده العميد. بعد اذنك يا استاذ محمد، بعد اذنك عشان نرتب الحوار بس عشان يبقى نطلع بنتائج واضحه ولسان المشاهدين. بعد اذن سياده العميد ارجو بس توضيح على ان هل فعلا القوانين دي في امكانيه يتم تنفيذها ام ما فيش امكانيه يا فندم؟ يا فندم بالنسبه لامكانيه تنفيذها ان في جهات بتمنح وفي بتحدد اسلوب المنح ومين اللي يستحق ومين ما يستحقش. احنا يا فندم بننفذ التعليمات. احنا مش ناس قاعدين على في مكان كده اهوت وبنقعد مع بعضينا ونقعد نقول لا ده اللي ينفع وده اللي ما ينفعش. لا ده في تعليمات بتجيلي بتقول لي تعمل كذا حاضر، ما تعملش كذا حاضر، لان الدوله هي اللي بتصرف عليا. انا مش شركه قطاع عام ولا مش شركه قصدي قطاع خاص على اساس ان انا ادي او ما اديش. لا يا فندم انا حسب التعليمات اللي بتجيلي انا بنفذها. تاني حاجه اللي يتكلم في الموضوع ده يا فندم هو راجل مالي يكون عنده من الخبره الماليه ويقول ده انا اقول كذا ولا كذا. الجهاز التنظيمي الحاجات دي كلها هم دول اللي يتكلموا، انما انا واحد عشان اقول لك ده صح وده غلط. لا يا فندم ده في دراسه وفي كل حاجه. وبعد كده احنا يا فندم عشان لما حصل اللبس دوت واحنا خايفين على مصلحه العمال اكتر من الاستاذ اللي قاعد مع حضرتك، تمام، احنا عملنا جواب وبعتناه لمجلس الوزراء افيدونا يا فندم عن يا سياده العميد. يا سياده العميد هو حضرتك يا سياده العميد هو المشكله ان هو يعني بيعبر عن لسان العاملين باسعار غلاء. حضرتك لا احنا عندنا نقابه. لا يا فندم احنا عندنا نقابه بتاعت العاملين يا فندم المعترف بيها وموجوده وكلهم بيتكلموا معانا ومتواجدين معانا ليل نهار. انا ومع احترامي للزميل انا ده يعني زميلي وانا عارفه كويس جدا يا فندم وقعدنا مع بعض اكتر من مره. انما ما ينفعش ان انا اطلع يا فندم في التلفزيون او اطلع كده اهوت واقعد اتكلم وهاجم من غير ما اكون انا عارف بعض الحقائق. انا يا فندم قبل ما اتكلم مع حضرتك وعشان انهي حتى الكلام دوت بقول لحضرتك احنا بعتنا كشركه قابضه استفسار لمجلس الوزراء لو سمحت يا فندم قول لنا ايه هي المحددات وهل انا مخاطب
بند، ولو سمحت لو هصرف من انهي بند قولي. ده اللي اتعلمناه وده الطريقه الصح في اي حاجه. اما ان انا اقعد بقى اهاجم ده واقول ده ايه واقعد بقى اتكلم، لا ما ينفعش يا فندم. يا سيادة العميد، احنا القصه مش اكتر من ان احنا حضرتك بنطرح مشكله بشكل واضح بيعبر عن العاملين. هل فعلا بالنقابه حضرتك او بنعامل حتى لو بنعامل؟ لو سمحت يا فندم، لو حضرتك بتطرح المشكله كنت حضرتك كلمتني الصبحيه وقلت لي انا معايا فلان الفلاني ولو سمحت تطلع معايا في البرنامج، وكنت طلعت. انا ما بنخافش ولا بنتهرب. احنا كنا جينا لحضرتك انا وبعض كمان المسؤولين الماليين نتواجد ونرد على كل صغيره وكبيره. انما حضرتك تجيب ضيفك وبعد كده تكلمني بالتليفون يا ست العميد كده، انا اسف يا فندم. يا ست ده ما ينفعش وده مش مهنيه خالص ان حضرتك تجيبني على التليفون قصاد واحد قدام حضرتك. انا يا فندم مع احترامي لكل الزملاء واللي هو يعني للاسف بيتكلم بيقول الصرف الصحي ورجال الصرف الصحي ده يا فندم. يا ست العميد، اصل الموضوع مش موضوع صفه شخصيه. لا اصل بص يا فندم، ما فيش حد يزايد على عمالنا بتوع الصرف الصحي فوق راسنا، وعمال الميه برضه فوق راسنا. كل عامل وكل فني وكل مهندس وكل محاسب في الشركه القابضه وشركاتها التابعه ده ليه احترامه. انما انا مش هقول بقى ايه بتاع الصرف الصحي بيشتغل وبتاع الميه ما بيشتغلش. لا يا فندم، بتاع الميه يا فندم قدامه كلور وهو بيتخنق من الكلور، وبتاع الصرف برضه. طب هو الاستاذ محمد حردان ده مش موظف عندك حضرتك يا فندم في الشركه؟ يا فندم قول لي للباشمهندس حردان ان هو يبقى لما جالنا كذا مره واتكلمنا معاه ووضحنا له الامور ان هو يطلع على البرامج التلفزيونيه وبيقول مشكله تمام، ده غلط. ده حتى يا فندم ارجع كده اهوت للتنظيم والاداره واشياء كده اهوت، ازاي يطلع من غير ما ياخد اذن من شركته. تمام. وبعد كده احنا بنسيب لكل الناس ان هي حريه انها تتكلم، ما بنقول لهمش حاجه. وفي قناه يعني نقابه، يعني اي حد عشان يعبر عن رايه لازم ياخد اذن سعادتك يا فندم؟ يا فندم ما في نقابه. هو ما اخطاش حد يا فندم. لا يا فندم، مكاتبنا مفتوحه، مكاتبنا. ما هو راح لحضرتك وقعد مع سعادتك كذا مره وللاسف الشديد ما شافش استجابه او ما فيش حاجه. لا يا فندم ما فيش استجابه. لا يا فندم احنا حضرتك يا استاذ محمد اقترحت كذا مره لحضرتك واحده بقى سياده العميد، ممكن انا ليا حق الرد؟ ممكن سعادتك انا ليا حق الرد بعد اذن سعادتك؟ بعد اذن حضرتك انا لاول مره هعملها ان انا مش هكمل حديثي مع حضرتك، لان حضرتك المفروض انك انت جيت لنا اكتر من مره وانك انت عارف كل حاجه وردينا عليك، وعارف كويس قوي ان في كان مجلس اداره امبارح وطلع جواب لمجلس الوزراء للاستفسار. كنت لو سيادتك خايف على زمايلك العاملين كنت استنيت لغايه لما جالنا التصديق من مجلس الوزراء وجالنا ايه نتصرف ازاي، انما مش تطلع تزايد على زمايلك. حضرتك احنا ما زايدناش على حد، احنا ما زايدناش على حد جدا، وانت كده ما اديتش رد وافي وتهربت من كافه الاجابات. بعد اذنك يا سياده العميد. السلام عليكم. لحظه، الف سلامه. انت سيادتك كده تهربت من الاجابه. طبعا يا سياده العميد، اشكر سياده العميد محى الصيرفى المستشار الاعلامي للشركه القابضه للشرب والصرف الصحي. اشكرك يا فندم. طبعا للاسف الشديد طبعا هروبا على الرد اللي هو المفترض ان احنا بنتكلم فيه، ان المفترض في قوانين صدرت من رئاسه الجمهوريه وللاسف الشديد لم يتم تنفيذها، وللاسف لما يكون متحدث الرئاسي او المستشار الاعلامي للشركه القابضه ويرد الرد اللي هو المفترض ان انا اخد الاذن منه او الاستاذ محمد ياخد الاذن، مش عارف. هم عايزين حضرتك ان هم نقعد مكتفين اليد لحساب مين؟ مش عارف، ما اعرفش. هل احنا مع رئيس الجمهوريه ام احنا حضرتك مع قيادات تنفيذيه لا مزاج معين او هواء معينه عاوز تحققها؟ مش عارف انا لحد دلوقتي مش عارف. ما اكون انا حضرتك مواطن حتى بصفه النظر حضرتك اعمل في الشركه القابضه في شكوى، او خليني انا عامل حتى بسيط في هذه الشركه وطلعت اعبر عن رايي، او ان انا بعاني من مشكله الماء، لازم اروح اخد الاذن مثلا؟ مش عارف. اذا كان رئيس الجمهوريه بيستمع لاصغر مواطن في مصر، مش عارف يعني هيروح يقول لمين يعني؟ مش عارف، انا مش عارف، لا مش لاقي رد الصراحه.
مش عارف عشان بس نرد احنا على وما اعتقد يعني ان الاستاذ محمد راح لحضراتكم يعني اكتر من كذا مره، وللاسف ما فيش ثالث ورابع. ما احنا جبناك على الهوا اهوت، للاسف الشديد ما فيش رد واضح اكتر من ان انت حضرتك ان انت توجه اتهامات للاستاذ محمد على اساس انه المفترض تيجي تاخد الاذن والمفترض تعرض علينا عشان نقول لك تقول ده او ما تقولش ده. مش عارف. طيب وما اعتقد يعني يا استاذ محمد حضرتك زي ما انت حضرتك شفت، فده اللي احنا بنعاني منه، وان احنا بنقول ادي القيادات التنفيذيه اللي المفترض تبقى واقفه ورا قياده رئاسه الجمهوريه، والمفترض تبقى واقفه ورا رئيس الجمهوريه. للاسف الشديد زي ما انت شايف احنا مش هنعتبر ان ده رد الشركه القابضه، لان ده تهرب من الرد، واحنا بنطلب ممدوح بيه رسلان. الراجل متفاهم جدا وبيستقبل وبيحل وبياخد قرار، تمام، وبيعرف ازاي يتعامل مع العاملين. وانا برد على سياده العميد، انا بقول له انا مؤهل، انا راجل محاسب بقالي 32 سنه في الشركه قبل ما تعرفوا يعني ايه شركه مياه الشرب من ايام ما كانت هيئه، تمام. انا راجل معايا MBA تاهيل ماجستير، ماشي، حاصل عليه وما سوتش بيه، ماشي. انا راجل رئيس النقابه المستقله في الشركه، رئيس الاتحاد النوعي على مستوى الجمهوريه ومعترف بيا دوليا، تمام. وكل ده بيديني الحق في الدفاع عن العاملين في نقابه تاسست بمحض اراده عمالها، ورفع القضايا والتغاضي عنهم والتحدث عنهم. انا جايب لحضرتك كافه او بعض الميديا اللي طلعت في الجرايد وصرخات العمال في مياه الشرب والصرف الصحي بدل المره 1000 ومحدش رد عليهم. دي تمام، دي الجرايد الرسميه في مصر، ماشي. الزملاء اللي طلعوا وصرخوا وقالوا العلاوه وخلافه، ومع ذلك المتحدث الرسمي اللي بيتهمنا بعدم اخذ الاذن وخلافه ما طلعش رد عليهم في جريده واحده. فانا بقول لسعادتك احنا بنلجا لمحمود ممدوح بيه رسلان في الرد. ليه؟ احد اعضاء مجلس النواب الاستاذ محمد وهب الله اللي بيطالب الحكومه بالصرف لقطاع الاعمال. مش احنا بس اللي بنطالب، النواب بيطالبوا، مش احنا اللي بننتقد. نواب مجلس الشعب بيطالبوا بسرعه صرف العلاوه. ثانيا، احنا لما بنقول الصرف الصحي احنا بنفتخر بالصرف الصحي والعمل اللي بيقوم بيه والمشقه اللي بيشوفها، ان هي دي الناس اللي تستحق بدل العلاوه 10. ثالثا، انت عندك مرتبات ضعيفه جدا، والناس كلها في الشركات في كافه الشركات بتطلب المساواه بالشركه القابضه. اللي انت بتقول عليه بياخد 30% من اجري، انا ما باخدش 10% من اجرك يا سياده العميد. انا بقالي 32 سنه خدمه ما باخدش 10% من اجرك. ماشي، هو الكلام ده لازم يا استاذ محمد، هو كل واحد له عمل مع حضرتك بيتطلب له مرتبات بتاعته، وكل واحد له ظروفه وكل واحد له مكانته. فبالاول وفي الاخر احنا مش هنخلط الوضع ان انا اقول لك انت كذا وانا كذا، لا، احنا في الاول وفي الاخر خلينا في اساس الموضوع نفسه، ان هو انا بعاني ان المفترض صرف العلاوات اللي المفترض صدر بقى قوانين من رئاسه الجمهوريه، تمام حضرتك. في بطء في الصرف، في اجراءات خاطئه في عدم الصرف، في ورق رايح ورق جاي وشغل مكتبي. للاسف الشديد ده بيعاني منه العامل البسيط، تمام حضرتك. تمام حضرتك. فخلاص احنا الامور وضحت، فخلينا نتكلم في الجزئيه ديت على اساس ان احنا هنطرح الموضوع دوت مع نائب وزير، على اساس ان احنا نعرض عليه الموضوع، او مع وزير الاسكان او وزير الاسكان على اساس ان هو نطرح هذا المشكله علشان نقدر نحد من هذه المشكله. لان احنا في الاول وفي الاخر مين معانا؟ رامي السخاوي، محاسب بشركه مياه طنطا. اهلا وسهلا بيك يا استاذ رامي.